من سنة إلى أخرى لا يتغير المشهد كثيرا، هي المأساة ذاتها والجنون نفسه. فعندما طبق أيلول المثل المأثور عن أن طرفه بالشتاء مبلول، أي عندما أمطرت طافت الطرق في بيروت الكبرى بالمياه وتشكلت البرك والمستنقعات وازدحم السير وتوقفت السيارات أرتالا وعلق المواطنون فيها لساعات. قبل ظهر الجمعة يمكن القول بكل موضوعية أن حفلة جنون كانت قائمة، فمن الشيفرولي والدورة مرورا بجل الديب وطبية ووصولا إلى نهر الكلب، مياه الأمطار تكدست على الطرق وفعلت فعلها ببعض السيارات التي توقفت عن العمل. وبما أن البنى التحتية رديئة وهندسة الطرق والأوتوسترادات فيها الكثير من التخلف، توقف السير في أكثر من مكان رغم جهود القوى الأمنية. وفي بعض الأمكنة دخلت المياه إلى المحال التجارية وشقق السكن. هكذا إذن استقبل اللبنانيون الشتوة الأولى بأعصاب مشتعلة وبزحمة سير وتأخر على مواعيدهم، مع الإشارة إلى أن المنخفض الجوي الذي يسيطر على لبنان والذي تسبب بالأمطار يستمر لنحو 24 ساعة.